les formules et les fonctions. إذن عندي un tableau devant vous، جدول المراقبة المستمرة. عندي رقم الترتيبي، الاسم، عندي المواد الإسلامية، عندي القرآن، العقائد، الآداب. غادي نشوف المعدل ديالهم، اللغة العربية، التعبير، اكسترا، المعدل، النشاط العلمي، النقطة ديالو، التفتح، التربية البدنية. إذا بغيت نعرف المجموع النقاط، وبغيت نعرف معدل تاع الدورة، وبغيت نعرف قرار إنجليز. إذا غنبداو من هنايا، من الأول من هنا. إذن معدل، إذن بيان سيغ عندهم ثلاثة النقاط. المعدل هو الجمع ديالهم مقسوم على ثلاثة. إذن كاينة واحد لا فونكسيون كي سابيل مويان، لأن هنا كاينين كلهم سون دي نومبر. إذن جو بو فيغ إيغال مويان، ها هي مويان. إذن غونفوا لا مويان، ديما نقرا بحال هادشي. إذن غونفوا لا مويان ندير عليها دوبل كليك ولا كليك واحد، دوبل كليك. إذن نكتبها ودار البارونتيز، فتح ليا البارونتيز، قال لي لا مويان دو كوا. لا مويان تاعش؟ تاع هادي وهادي وهادي. يا إما نكتبهم، نكتب ليه دي ستة، ولا نكليكي عليها هو غيكتبها دي ستة فيرغول لا بوان فيرغول، الأخرى أو ستة بوان فيرغول إي إف ستة. معنديش كي نديرها، نكتبها هنايا إف ستة ونسد لا بارونتيز وندير أونتخي. إذا دار ليا لا مويان تاع هاد لي نوت. إذن بلا ما نبقى نديرهم الاخرين كاملين، ندير هذيك لا فونكسيون، نجيو ندير دوبل كليك هنا، نجي حتى لهنا تيبان لي هاد زائد، ندير دوبل كليك ولا نكليكي ونجليسي حتى لافان. إذن دوبل كليك، إذن ندير ليهم كاملين. مثلا نجي نشوف هنايا مويان، شوفوا هنا دي سبعة أو سبعة إف سبعة، مويان دي تسعود إف تسعود. إذن تي انكريمونتي، ملي درت ليه كوبيي تي انكريمونتي ليا، بحال تيزيد كل مرة تيعرفني اش بغيت، وتيدير le copier-coller avec incrémentation de ligne. إذن المويان نقدر نكتبها بطريقة أخرى. إذن غنأنولي هادشي اللي درت ونعاود نكتبها لكم بطريقة أخرى. إذن غنجي عاوتاني وندير هنايا إيكال مويان، دوبل كليك. اش بغيت من هنا نكليكي ونبقى نكليكي ونجر نوريو هادي وهادي، وندير هاك وندير لا بارونتيز ديالي. إذن اش كتب ليا هنايا؟ شوفوها هنا مزيان فين تتبان ولا حتى هنا، دي ستة دو بوان اف ستة، يعني من دي ستة لاف ستة، بحال بحال. إلا بغيت عندي بزاف تاو على سيلول، ماشي كونتيني وحدة حدا وحدة، تندير بوان فيرغول ونستيهم. كانوا متابعين راه تندير لا سيليكسيون منين التاليين، من دي سيس حتى لاف سيس، ونقدر نكتبها دي سيس حتى لاف سيس، وندير اونتخي ونكوبي ونكولي الاخرين. إذا لا ميم شوز هنا بغيت لا مويان، ندير إيكال مويان، ورد البال هنا، راه هنا كلشي عندهم دي نومبر، كلشي هنايا عندو النقط في هادشي. إذن تندير لا فونكسيون موين. غادي نشوفو شي حالات اخرين. إذن منين من اش ستة حتى ل ال ستة، ونسد لا بارونتيز ديالي وندير اونتري، دوبل كليك. واحد القضية غادي تسولوني عليها، مثلا بحال دروك انا هنا عندي هاد لو نومبر ديال بحال هاك، ما تكتبش ليا فاصلة صفر. الا بغيتو يجي يكتب ليا فاصلة صفر، مثلا بغيت هادشي كامل نسيليكسيوني، بغيت غير هادي نسيليكسيوني، نكليكي عليها ونجي لهنا، هادي تتزيد لي فيرغول، دار ليا واحد بعد رقم واحد بعد فاصلة، نقدر ندير جوج، ولا نقدر نسيليكسيوني هادشي كاملو كاع اللي بغا يكون فيهم تا المجموع تا المعدل
القرار لا ما نسيليكسيونيش لأنه ما يكونش فيها النوب، ونجيو نقول ليه دو شيفر ابخي لا فيرغول ولا ان شيفر. انا غندير دو شيفر باش يعطيني كلهم فيهم دو شيفر ابخي لا فيرغول. مزيان. اذا شنا لا فونكسيون موين؟ اذا هنا الجمع ديالاش تاع هاد المعدل التربية الإسلامية زائد المعدل اللغة العربية زائد النشاط العلمي زائد التفتح زائد التربية البدنية. إذا غندير لا فونكسيون صوم إيكال صوم ها هي ديالاش ديال هذا. يمكنلياش نسيليكسيوني، يعني ما بغيتش هادو وبغيت هذا. إذا غندير بوان فيرغول. شكون هادو متابعين نقدر نجيو نسيليكسيونيهم ونسد القوس ديالي. إذا اش قلت ليه دير لي لا موين تاع سي 6 وهاد الاخرين، هاد لابلاج من ام 6 حتى بي 6. إن غادي يقبت هادي هو وغيزيد عليها هادي وغيزيد عليها هادي ويزيد عليها هادي ويزيد عليها هادي. طب هو المجموع جاي عتاني. إذن بقى لي المعدل. المعدل شنو هو؟ نقدر ندير موين تاع هادي بوان فيرغول وهاد لابلاج وعطيني لا موين. انا عندي الجمع علاش بغيت ولا بغيت نعرف لا موين؟ خاصني نقسم على العدد تاع المواد ياك. بيان سور هاد المواد باينين 5 ياك. إذن غنقول ليه إيكال اش داكشي اللي لقيتي في الصوب هو هذا كيسيس ديفيزي شحال مادة؟ 1 2 3 4 5. وعطيني المعدل نكوبي ونكوريه بالنسبة لي زوطخ. تري بيان. إذا بقى لي قرار المجلس. إذا أشنا لا فونكسيون موين لا فونكسيون سوم. إذا هنا قرار المجلس يعني اللي عنده المعدل كبر أو يساوي من 5 ينتقل، واللي عنده قل يكرر. إذا هنا تنديرو واحد لا فونكسيون كي سابيل لا فونكسيون سي. إذا تندير إيكال سي ها هي vérifie la condition est respectée et renvoie, vérifie la condition si elle est respectée et renvoie une valeur si le résultat d'une condition que vous avez spécifiée est vrai et l'autre si le résultat est faux. يعني اش نفتح القوس سي قوس سي كوا لو تيست علاش بغا على المعدل ها هو. اش غادي نقولو؟ اذا كانت اكبر او يساوي 5 بوان فيرغول. إذا كان هذاك المعدل كبر أو يساوي من 5 ندير واحد الكيمي. داكشي اللي بغيتو يكتب ليا نكتب ليا أنا أدمي ولا ينتقل. كتبو نتوما بالعربية ينتقل أدمي نسد بوان فيرغول نو أدمي ولا يكرر وندير كيمي ونسد القوس ديالي. إذا ردو البال على لا فونكسيون سي اون كونديسيون ها لا كونديسيون R6 supérieur à 5 إلا كانت فغي، إلا كان داك المعدل نيت كبر من 5 غادي تجي ليا هادي اللي حداها أدمي. إلا كان فو غادي تجي ليا نو أدمي. في أونتري. إذا هذا عنده 6 بيان سور غادي تجي ليا أدمي. غنكوبيها ونكوليها بالنسبة للآخرين. بيان. اللي عنده 4 نو أدمي، اللي عنده 3 نو أدمي أدمي اكسيتيرا. نجيو نغيرو. فين غادي نغيرو؟ ما غنغيروش في هادو اللي لا غنغيرو في هاد البيضين ياك. المعدل ما نغيروش فيه حيت راه فيه 60 ما نكتبش عليه لأن 60 فونكسيون فورميل. نغير هنا ونقدر نغير هادي هاد لي دو كولون هادشي اللي كاين هنايا نغيرو، ولكن المعدلات والمجموع ما نغيروش. مثلا هذا ادمي نعطيه نقاط ضعف غنعطيه 3 باقا عنده 5 نعطيه 3 أخرى باقا عنده
نمشي ليه لهنا نعطيه 3. باقي ادمين نمشي ليه لهنا نعطيه 3. ولا عنده المعدل 4. مثلا 73 راه تيتبدل هادشي. إذن نو ادمين تبدل. بيان. إذن شنا 3 fonctions. La fonction moyenne, la fonction somme et la fonction si qui nous permet de faire ceci. Merci.